السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ بخير، كلشي مزيان. نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم البنات حبيت نشارك معكم واحد الحريشات سائلين كيداروا في هاد les moules هادو صغار. انا درتهم على هاد الشكل هذا، في هاد الشكل هذا وفي هاد الشكل هذا اللي كيتحل من الوسط البنات بحال هكا. انا شديتهم دابا دهنتهم بالزبده ودرت لهم شوية السميده ووجدتهم هنا على بركة الله. البنات غادي نبداو. غادي نحتاجو بيضة، عندي كاس ونص ديال الحليب، عندي كاس صغير ما عامرش ديال الزيت. هنا البنات كاس ما عامرش صغير، انا هاد الكيسان هادو صغار البنات ديال سنيده، ما يكونش عامر بزاف، غير تقريبا هانتوما البنات شحال كيبقى جوج صبيعات ديالي. هنا عندي فانيلا وحده وخماره وحده، عندي كاس ياغورت بنكهه البنان، وغادي نحتاجو البنات السميده. هنايا عندي كاس تقريبا ونص البنات ديال السميده، وغادي تقريبا غنحتاجو شي 3 المعالق ولا 3 المعالق ونص ديال الدقيق الفورص. غادي نبداو على بركة الله. والبنات وغادي نزيد مع راس معلقه ديال الخميره فورية. هانتوما معايا البنات وغادي تشوفوا كيفاش غادي ندير. هنا بسم الله على بركة الله غنبدا ندير بيضة، غنزيد فوق منها سنيده، غادي نزيد فانيلا وحده، غادي نخلط البنات ديك البيضة مع سنيده مزيان. غادي نزيد الزيت، وغادي نزيد كاس ياغورت ديال نكهة البنان، نخفق مزيان البنات. من بعد البنات غادي نزيد كاس ديال الحليب، وغادي نزيد كاس صغير. هنا درت كاس ديال العنبه وكاس صغير ديال الاتاي. انا تعمدت ندير لكم هذا الكاس صغير باش تعرفوا اللعبة. صافي هنا غادي نضيف هاد السميده، وغادي نزيد كما قلت لكم 3 المعالق ديال دقيق الفورص. غادي نزيد البنات خمارة، هنا البنات درت خمارة كيف ما شفتوا معايا، وهاد راس معلقه هنايا البنات راس معلقه ديال الخميره فورية غادي نزيدها مع معلقه ديال السميده. هنا راه البنات راه غنزيد معلقه ديال السميده ديال الحلوة. غادي نخلطها معاها. هنا غادي نبدا نضيف البنات تدريجيا. غادي نخلط مزيان مزيان البنات الخليط ديالي. صافي. وغادي نخليوها البنات، غنخليوه شوية بما تحلات لينا السميده ديالنا صافي. ونبداو نديرو فيه les tasses ديالنا اللي دهنا بالزبده والدقيق والسميده عفوا. هانتوما البنات الخليط ديالنا كيف ولا، ما نخليوش بزاف حيت البنات السميده دغيا كتشرب لينا صافي. انا غادي نبدا نعمر في les tasses ديالي. بسم الله. صافي البنات انا غادي نكمل على الطريقة وندخلهم في الفران، غنشعل عليهم من التحت حتى يطيبوا لنا من التحت، فاش غنعاود نشعل عليهم من الفوق ونرجع معكم ان شاء الله بعد ما يطيبوا. هانتوما البنات بعد ما طابوا لنا الحريشات كيجيو على هذا الشكل هذا. هانتوما كيجيو محمرين وزوينين البنات. هادو اللي درت فيها دوك الطويسات اللي شفتو معايا كيجيو خاويين من هنا، غادي نعمرهم بال crème pâtissière. وهادو غادي نديرهم البنات غير غندير هنا راه درت ال confiture السائل وغادي ندهنهم مزيان مزيان وغندير عليهم الكوك. هانتوما البنات انا بغيت نوريكم كيفاش كتجي من الداخل. هانتوما كتجي البنات غزاله وما كتفرتت ما والو. هانتوما كتجي فنه البنات، ما تسخاوش تشبعوا منها صافي. انا هنا غادي نكمل هاد سميتو ب confiture، غنديرو على الطريقة هذه وغنديرهم بالكوك من الفوق. هنا لكم الاختيار البنات في ال dressage، يمكن لكم دريسيو باش ما بغيتو. انا هنا غادي حبيت نشارك معكم البنات هاد الطريقة اللي كنديرها انا صافي. وعرفتي الا جربتوها البنات ما غاديش تسخاو تشبعوا منها، وحق الله العظيم البنات الا غزاله غزاله، ما نقولش لكم البنات الا جربتوها فاش غادي نتحكموا صافي. هنا غادي ندهنهم كلهم صافي، وغادي ندهنهم بال confiture وغنديرهم بالكوك من الفوق صافي. وهاد الاخرين غنديرهم بال crème pâtissière البنات، غنعمرهم بال crème pâtissière. ونتمنى من الله يعجبكم، وشكرا لكم البنات على المتابعة، والى فيديو قادم ان شاء الله. ما تنساوش البنات الى عجبكم الفيديو تبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. وشكرا لكم البنات، الى فيديو قادم ان شاء الله.